السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نهضروا على موضوع جديد، موضوع مهم بزاف في الجزائر، وهو كيفاش يكون عندك compte Netflix في الجزائر، تولي تقدر تتفرج في التلفزيون ولا في التليفون ولا في ال PC، في ال MacBook تاعك، في ال iPhone ولا في اي بلاصة تحبها. مثلا حتى اذا كان عندك PlayStation، Xbox، تقدر تتفرج Netflix بلا مشاكل. بس انا عارفه باه تشري Netflix لازم يكون عندك carte Visa، Mastercard، اما في Wise ولا Paysera، PayPal، وكاين بزاف مشاكل وتعقيدات، وحتى الاسعار غاليه. يعني اذا تبغي تشريهم بالاورو ولا الاسعار غاليه. حتى يبدا تحوس في الفيس ولا تحوس في واد كنيس ولا اي موقع اللي يبيعوا هادوك تاع Netflix وكل شيء، في الانستغرام تلقاهم يتباعوا باسعار غالية بزاف. فوق هذا الشيء تلقاهم اغلبيتهم سراقين. يعني قبل نحكي لكم هذه، قبل ايام واحد شريت عليه compte Netflix تاع عام ب 200 الف، يعني من المفترض عام 200 الف، قلت يعني بالك هذا profil واحد، بالك وبالك بالك، حولت دراهم ما زادوش كاع، عطاني bloc، عطاني numéro téléphone غلط وما قدرتش حتى نهضر معاه ولا حتى حاجة. يعني مشاكل تاع النصب، مشاكل تاع الاحتيال، كاع هذا على جال les publicités المغلوطين وبزاف صوالح. انا في هذا الفيديو جيت نعطيك الحل عن خبره، حل تاع 9 شهور معاهم، 9 شهور واني نشري معاهم. نعطيكم واحد الصفحة تاع فيسبوك، يعني ما تقدرش تعتبر هذا publicité ولا اعلان على جال هذه ثقة، يعني على الضمانات تاعي. هذه الصفحة في ال compte تاع Netflix بالسعر ارخص من الاسعار اللي راهم في الفيسبوك، اللي تلقى مثلا شهر واحد 200 الف، 300 الف، 400 الف. مشكلة ما تشريش compte كامل، تشري profil برك، لا بالايميل تاعك ولا بال mot de passe تاعك، يعني الحية مخلطه كيف. وانا جيتكم في هذا الفيديو بالحل، خبره شخصية. نحط لكم الرابط ولا ال lien تاع هذا ال page في الوصف، تدخل عندهم، تتواصل معاهم، تشوف الاسعار تاعهم. مادام انا عندي 9 شهور واني شري عندهم، داروا لي تخفيض وكل شيء. وكنا ديروا مقارنة صغيرة هذه ال page و les comptes اخرين. اول حاجة page معروفة، يعني الناس في اليوتيوب ولا في التيك توك يهضروا عليها حتى بلا publicité ولا حتى حاجة، يعني تقول حاجة ثقة. فرق وحاجه اخرى بيناتهم انه ما يبيعلكش compte بال profil ولا ما يبيعلكش بال profil ولا يبيع لك compte كامل بالايميل تاعك، ال numéro تاعك وال mot de passe تاعك، يخدم لك compte في خمسة les profils وكل شيء. هذوك اللي في الفيسبوك في واد كنيس ماهوش يبيع لك، راهو يكري لك compte، يعني يكري لك profil وانت تدخل وكش ما تغلط تدير في ال profil يحوزك من ال profil وخلاص. نديرو مقارنة بسيطة، مثلا هذا شهر 1500 دينار، compte بالايميل تاعك وال mot de passe تاعك، يعني حاجة مليحة. يعني بالاورو اذا بغيت تشريها بالاورو، يعني بسعر حقيقي قادر تسقام لك فايت 200 الف ولا 300 الف. واذا حبيت تشريها من المواقع الاخرين راح فانك تسقام لك حاجة غالية وب profil واحد ماشي خمسة les profils. نزيدو شهرين 200 الف، يعني تزيد عليه 50 الف برك يولي عندك شهرين 3 شهور وكل شيء. وزيد كل مرة راهم يديروا في تخفيضات، مثلا يعني دروك راهم يبيعوا شهرين 200 ألف، يعني اللي حاب يستغل التخفيض يروح من دروك. الصفحة راهي مضمونة ومعروفة. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. نعطيكم على السريع تحذير، اللي حاب يشري حاجة مضمونة يشري من هذه ال page، راهم بزاف الناس راهم يسرقوا فيهم، بزاف الناس يعني راهم يدولهم في دراهمهم غير على جال les pages اللي يسرقوا. ولكن يعني احسن حاجة اذا مثلا كان عندك صاحبك ولا اخوك ولا كاش حاجة عنده او حاب يشري Netflix، Spotify، هذا فيديو، Prime Video ولا كاش حاجة، يدخل لهذه ال page المعروفة، احسن من انه ينسرق في 500 الف ولا مليون ولا 2 ملايين. وكاين بزاف ناس صحابي ويعني اقارب وكل شيء نسرقوا على جال هادو les pages. ماشي اي واحد يدير publicité تروح عنده وتدفع له دراهم وهو اصلا ماهوش معروف. احسن حاجة تروح عند الناس اللي يوتيوبر هما اللي هادرين عليهم ولا كاش حاجة، وهما اللي مجربينهم وهما اللي يعني عاطينهم ثقة ولا مصداقية. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.